حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير. بتلم ليه الهدمتين والطرحتين والشبشبين؟ ما تقولي يا ابني واخدني فين؟ على بيت جديد؟ ما انا ليا بيت. هو انا يا ابني اشتكيت؟ مش عايزة يا ابني بيت جديد. البيت ده انا عشت فيه 50 سنة، معرفش غيره اي بيت. انا جيت عروسة صغيرة وقعدت فيه لما اتحنيت. مين اللي قال انا عاوزة بيت؟ اسأل بلاط الارض واسأل كل حيط. مش عايزة غيره اي بيت. انا عشت يا ابني سنين هنا واتمنيت اموت برضه هنا. افتح عينيا كل يوم واقفل عينيا كل يوم على فرشتي ومخدتي وبطانيتي واللحاف على ايد ابوك بتضمني في صورة الزفاف، بتدفي قلبي وتحضنه في سنين عجاف. في الأوضة دي أنا لسه عايشة ويا أبوك عمري اللي فات. أصل الحبايب لو سابوك بيعيش فيك الذكريات. خليني يا ابني ويا أبوك أصحى وبات وشم ريحته في الحاجات وعيش معاه باقي الساعات. مين اللي قالك إنه مات؟ لسه البدلة جوه الدولاب جنب السرير آخر الكتاب. نضارته اهي وعبايته اهي ولسه سجادة الصلاة والسبحة فوقها منورة في سنين عجاف. ولسه بسمع ضحكته وسط السكوت. أنا عايشة يا ابني بحاجات أبوك متونسة وبدخلتك ويا العيال متونسة. وأنا عارفة يا ابني إن خدتني البيت الجديد راح اتنسى. وأنا يا ابني مش عاوزة اتنسى. إن كنت محتاج الوسع لأجل العيال هات العيال. أنا عندي يا ابني سرير كبير هرقد على حرف السرير وهسيب لهم باقي السرير. وإن كنت محتاج السرير خد السرير، إن شاء الله أنام فوق الحصير لكن أنام وسط الأمان. خليني يا ابني في وسطكم، قدرني واحدة منكم، أصحى وبات على حسكم باقي الزمان. مهوش كتير صدقني يا ابني مهوش كتير. أنا مش هعيش قد اللي عشته ولا نفسي أعيش بعد اللي شفته. كمل جميلك والسر الباقي في حياتي. أنا عمري يا ابني قصاد عينيك فرطت في أمي أو حماتي. إن كان ده مني في يوم حصل أنا كنت أقول باخد جزائي. ما تقولي يا ابني خليني يا ابني أهون عليك وسامحني يا ابني وسيب هدومي راح تسلمني بإيدك. فرطت في أمك فقولي ليه؟ أنا عمري يوم فرطت فيك. وإن كان على دي المكان أنا قلتلك خد السرير. وإن كان على دي المعيشة أبوك سايبلي معاش كبير. قسمته يا ابني من زمان النصف ليك والربع مصروف العيال والباقي مصروف الدواء. لكن خلاص وحياة عينيك معاد يلزمني الدواء. خد المعاش كل المعاش لكن بلاش أحس إن ربايتي فيك راحت بلاش وآخرتي دار المسنين. ولايك وشيل لو بتحبوا الخير.